القصة هذه طلع ماركم هذا شاب يقول كنت ماشي في الليل، يقول وحسيت بالجوع، يقول والله اني داخل في هاك المزرعة. قال وانا اخذ حبة تفاحة من المزرعة ذي، قال وانا اكلها. قال يوم اكلتها حسيت اني سويت شيء حرام، واللي كلته ذا انه حرام ما يحلي. قال وانا امشي ادور صاحبها، قال ما امشي، قال لي جيت والله عند صاحبها في طرف المزرعة منا، وكانه بيطلع بيروح عاد بيته. الكلام ده بعد صلاة العشاء. قال وانا جيت لقيت شايب، قال وانا اسلم عليه كيف حالك يا عم شلونك عساك طيب؟ يا عم انا اكلت حبة تفاحة وبك تسامحني وتبايعني. قال والله ما سامحك. تكفى يا عم، تكفى يا عم. قال والله ما سامحك يا عم، سامحني حبة تفاحة يا عم، تبي نعطيك قيمتها تبي؟ قال والله ما سامحك مرة. يقول هو يطلع رايح البيت، قال وانا معه. تكفى يا عم سامحني، تكفى يا عم سامحني، تكفى يا عم. يقول واطلبه ونهاري كله وليلي كله واطلبه يقول لين وصلنا البيت. قال وصلنا البيت وهو يفتح الباب وهو يدخل ويصك، خليني برا. قال وانا اجلس عند الباب. قال واجلس لين اذن الفجر. قال يوم اذن الفجر لا والله نطالع بروح اصلي. قال انت بعدني لذا الحين؟ قلت ايه. قال وانا امشي انا وياه وراح الى المسجد واطلب تكفى يا عم، يا عم سامحني حبة تفاحة. قال والله ما سامحك، والله ما سامحك، وانا وياك يوم القيامة نختصم امام الله سبحانه وتعالى. يا عمي حبة تفاحة. قال ما عليك بس حقي باخذ منك. يا طلبه يا طلبه. قال لا والله ما فيه حيلة. قال هو يدخل المسجد وانا ادخل المسجد معه، احنا نصلي صلاة الفجر وانا استناه لين طلع وانا اطلع معه وانا اقوم اطلبه. تكفى يا عم، تكفى يا عم، تراني طلبتك يا عم، طلبتك وحب راسه وحب يدينه. قال والله ما سامحك يا عم، يا عم انا من البارحة اطلب تعبان وليلي كله ما حتى نمت وتراني طلبك. قال اسامحك بشرط. قال ابدا تم، بس عطني شرطك. قال شرطي تزوج بنتي، لكن شوف بنتي عمياء صقها بكماء ما تمشي. قلت كل الامور دي فيها؟ قال فيها. يا عم تكفى يا عم، وانا تكفى يا عم سامحني وانا ودي. قال مره تبي اسامحك تزوج بنتي، هذا اللي فيها علمتك به. عمياء صقها طرماء ما تمشي، كل الامور هذه فيها. ان كانت قبلتها زواج انا سامحتك. قال يا والله الليل اكل من التفاحه في واحد صقها وبكماء وعمياء وما تمشي. خلاص يا عم وافقت بتزوجها. قال تزوجها؟ قال بتزوجها. قال هل راح معي شوفها. يقول وانا اروح معه ويدخلنا في البيت. قال يدخل البيت وهو يروح البنت ويجيبها يدخلها علي وانا جالس في المجلس. لا ودانيها في غرفه لحالها. قال يوم ودانيها وانا ادخل عليها. قال ادخل. قال وانا ادخل. قال يوم دخلت لا قدامي واحده مثل القمر، بنت ما شاء الله تبارك الرحمن. يقول هي تشوفني ولا هي تهرج ولا هي تمشي ولا هي تحرك ولا هي. يقول انا تهولت. قال وانا اجلس عندها وانا قاعد اسولف معاها. قلت ابوت شرط علي شرط اني اتزوجت، ولكن قال تراها عمياء بكماء صقها ما تمشي، وانت الحين ما شاء الله تبارك الرحمن ما فيك شيء. قالت نعم. لا ابوي صادق، والله يا ابوي صادق. قلت طيب كيف صادق وانت تمشين وتشوفيني وتهرجين وتروحين وتجين، كيف صادق؟ قالت نعم انا ما اشوف الحرام وانا ما اتكلم الحرام وانا ما اسمع الحرام وانا ما اروح للحرام. لا اله الا الله سبحان الرازق، سبحان الله العظيم. المهم هو يتزوجها. قالت البنت لابوها يا ابويا كيف تزوج الشاب هذا وانت لا تعرفه ولا سألت عنه ولا شيء؟ قال شوفي وانا ابوت الشاب هذا من البارح وهو يطلبني ويتبعني ما حتى النوم ما ذاقه على حبة تفاحة
حبة تفاحة، شافها أنها كبيرة وأنه أخذ شيء حرام. ما دام حبة التفاحة هذه صارت عنده مشكلة وصارت يحس فيها أنه أخذ شيء حرام، ما رايح يظلمت يا بنتي، وما رايح يحط فيه شيء أو يتخلى عنه بأي طريقة ما تكون، ويصير لك سند في الدنيا هذه. هذا شاب تقي، شاب دين، شاب يخاف الله. اللي يخاف الله في حبة تفاحة ما يخاف الله فيك؟ سبحان الله العظيم. قالت له يقول، وفعلا تزوجها. سبحان الله العظيم. العبرة وشني فيه؟ فالكلام اللي قاله ابوها هو يحسب ان اللي قاله هنا صحيح. يوم قال له عمياء طرماء صقها ما تمشي. الشاب كان له صار الامور هذه كلها فيها وانا وديها، لكن سبحان الله العظيم صارت الامور هذه كلها اللي فيها، اللي في البنت هذه كلها امور دينيه وشيء تخاف الله سبحانه وتعالى ما تعمل. سبحان الرازق يا اخواني، سبحان الرازق. الله هنا من نوال كل شيء جاك مهما كانت حاله. شوفه ما يعرفه ولا بينهم بين معرفه ولا يقرب له ولا شيء، علشان حبة تفاحة. كل حبة التفاحة ذي وشاف الحبة التفاحة ذي إن كلها شيء حرام عليه وإنه ما تحله، وراح لين لقى راعيها وراح يطلبه. وراعيها المزرعة يوم شاف الشاب هذا إنه تقي ويخاف الله في حبة تفاحة، قال هذا اللي بيصلح بنتي. سبحان الله العظيم. وجوز بنته وانتهت القصة.